يعني ايه؟ 5% من المايكارديال انفاركشن بيشنت بييجي المستشفى ويرجعوه. يعني هو جاي بانفاركشن وروحه. وبعدين مش كده بس. وفي ناس ثانيه يعني حالات ما حكيش فيها مايكارديال انفاركشن ومدخلها وشغلت سرير وكلفت المستشفى. طيب تقول ايه؟ تقول الاول يعني تروحوا ولا تدخلوا؟ تدخل عيان مش انديكيتد او تروح عيان انديكيتد. هل القصه هي عمليه انكسبيرينس؟ الفيزيشن مش عارف ما عندوش خبره كفايه؟ ده احنا عايزين نسبله ان يبقى في خبره كفايه بحيث ان هو ايه ما يروحش عيان انديكيتد ولا دخل عيان مش انديكيتد. وما انساش انا اظهر حضراتكم كده في امتياز يعني كنا لكم امتياز وانا قد حضراتكم كنت وانا في امتياز. كان في شهر اللي هو الاستقبال كان في الطوارئ وكان زحمه جدا. كان الساعه 12 بالليل كده وعدد كبير جدا من العيانين. وجه راجل سنه حوالي 26 years old 64 سنه بالظبط. الراجل ده تاريخ مرضي ان جاله وجع في صدره قعد 25 دقيقه. ريتو ستيرنال راديت الليفت شولدر وكان معاه سويتنج وكان بيرزيستنت وفك. وجابوه المستشفى. فالمهم اعمل له رسم قلب فزحمه الوقت زحمه جدا. غلطت لما عملت له رسم قلب وعملت رسم قلب الجهاز ما كانش مظبوط قوي. واجري بقى على الدكتور نايب الاستقبال السينيور بتاع اساله واحد يا دكتور نعمل ايه؟ ففي اتنين كده كانت مقطوعه شويه يعني. خلاص؟ وبعدين فراح قال لي ايه؟ خلاص مشي. فرحنا ايه؟ ماشيين العيان. ما نسيش الساعه 3:30 بالظبط. كنت بقى من الساعه 10 للساعه 8 الصبح ما اقعدش. الراجل جاي الابريهنشن ديسني ساينوز بيتشر سيميوليتنج بالمونري ايديما على ما دخلناه في الكفاءه ارستد وفيل تو بي ريسستد اند وي يوز ذيس بيتشر. تمام؟ فالفكره احنا ما روحناش. الفكره بس ازاي طب الابروش بعيد الابروش في مثل هذه الحالات ازاي؟ الموضوع مش يعني ممكن احنا مع بعض نوصل ان احنا ازاي نعرف بالظبط ما ناخدش عين زي ده وما ندخلش عين مش انت كده. ان المانشن اوف لو ريسك بيشنت بريزنتنج تو ايمرجنسي ديبارتمنت از كومن كلينيكال بروبلم انتيلينج 8 مليون ايمرجنسي ديبارتمنت فيزيت انيوالي. وان الكلينيشن ماست ديفرنشيت ما بين those who require urgent treatment or serious problem and those who don't require attention. ده الهدف بتاعنا. مين اللي ندخله ومين اللي نروحه؟ لان الانابروبريت discharge of patient with acute coronary syndrome from emergency department associated with increased mortality while inappropriate admission بتزود الكوست and not indicated. يعني انا دخلت عيانين مش انتجيتد بكلف المستشفى. لان عبر العنايه الملل عيانين مش انتجيتد. طبعا الكلام ده بيفتي كتير بره ومفروض بيفرق في مصر بس احنا هنا ما عندناش حسابات يعني ما حدش عارف الخساره بتيجي منين والمكسب بيجي منين. بس بره عارفين هم خسروا ازاي وكسبوا ازاي لكن هي بتفرق كتير بره. المشكله الثانيه مش ان انا اعرف ده محتاج دخول ولا ادخله ولا محتاج مروح واروحه. المشكله الثانيه الموضوع لازم يبقى سريع والقرار سريع لان مصر ستايل. لان سبوز ان انت انكاونتر بعين الفانكشن عامل وقت مهم جدا. لان انت يعني لازم ايرلي دايجنوزس اند ايرلي مانجمنت. لان التاخير برضه هيفرق كتير هيتاثر. لو انت شفتم في البراكتس عندنا عيان جاي من فرد الفانكشن فتح شريانه الساعه رقم الساعه 22 من بدايه البين غير عيان ده اتفتح بعد 4 ساعات من بدايه البين. فرق كتير جدا. ده اتفتح وده اتفتح ده انفصل العضله وده انفصل العضله ده عيان الثاني والاثنين مش كويس حتى ده في احسن الظروف. تعمل ايكو للعيان الثاني ده اللي هو على الساعه 22 ده تلاقي البنت بتبقى دايليتد والفيرت سيستوليك فانكشن والريموت اللي في المصل وبدا فقط جزء من العضله. فالمصل بيستحمل. ده اللي احنا عايزين يعني اهميه الموضوع. القصه المسج الثانيه اللي احنا برضه نوصلها ان اي جاي وجع في صدره في الاستقبال ده بالظبط سيميليتنج العيان بتاع المخرج والتروما فيجن. ازاي؟ بتبقى ايمرجنسي فيجن. يعني هو جاي يقول انا عندي وجع في صدري. خلاص صدري بيوجعني وايه وبيصرخ وهو ماسك صدره كده. ده انا عايز اعرف بقى البيت قصته ايه؟ طيب انت عندك كام سنه؟ يقول لك 50. ابوك عنده كورونري؟ عندك سكر؟ عندك ضغط؟ الوجع ده جالك قبل كده فين بيسمع فين؟ هقعد يسكت. وقد يكون العيان ده ابونا عاملين ندردش مع بعض قايلين باك مين؟ واخد بالك؟ ويكون شغل
يبقى العيان بتاع الشيست بين زي المالتي والتروما بيشن. يعني اول حاجه بركب فينا سلايد واوكسجين واشوف الفايتال ساين. احط ايدي على البلس والبلد بريشر. ممكن العيان انا بتكلم عنه شوك، ممكن العيان ده كومبليت هارت بلوك. فاهم ازاي؟ فالكيس قال emergency patient لايك مالتي والتروما بيشن. لما تشوف عيان مالتي والتروما كده بتقوم على طول بتركب له لاين وتستابلايز العيان، وبعد كده نكمل الهيستوري. فالفكره في ان هو should be evaluated and stabilized at once وshould be approached in the same manner من المالتي والتروما بيشن. والفكره ان ممكن يبقى اول حاجه اكسجين. لو افيلابل انا في الاستقبال مثلا افيلابل ان انا اوصله كونتر واركب الترابين سلايد واشوف بقى السلايد البلس والبلد بريشر. وبعد كده ابدا الخطوه اللي بعدها اخد الهيستوري بتاعي. يبقى الاول ان انا استابلايز العيان واتاكد ان عندي ستيبل، يعني اتاكد ان هو هيمودايناميك ستيبل، ان اوصل له احط له ماسك اكسجين، اوصل له ماسك اس جي واركب له لاين، وبعد كده نكمل الهيستوري بتاعي. سبوز ان العين ده لقيته هايبوتنسيف، هو وجع في صدره وضغط واطي، هعمل ايه؟ هبص على النيك واسمع الباك، عين هايبوتنسيف وضغط واطي، ممكن اديله ملح او نيتروكس او كده. فممكن يكون عين مثلا ازازه ملح تقوم الصراحه على الضغط، بس قبل ما ادي ملح افرض العين ده بقى بالمونري ايديما وكونجستد نيك، يعني في بيزل كيرمينيشن وكونجستد نيك، يبقى هنا ما ينفعش ادي ملح. تمام؟ يبقى ابص على النيك واسمع الباك وممكن اعالج المشكله بملح. افرض ان العين ده كاردياك كومباتبل تشيست بين، يعني اوبفيوس ستريس وابنورمال فاليو وكاردياك كومباتبل تشيست بين، يعني غالبا ده الوجع ده كاردياك نوجن. حاول تريف البين ده لو ضغطه ضغطه 200 يعني مش هايبوتنسيف، ممكن تجرب قرص نايتروجين تحت اللسان، تجرب له امبول مورفيا انك تريف البين العنيف اللي هو فيه. تمام؟ بعد كده هبدا ان انا افحص العين بتاعي. هاخد هيستوري الاول، وازاي اتعلم ان انا اخد هيستوري ده؟ طبعا دي مرحله انتوا عدتوها. يعني اي واحنا طلبه مش حد منكم كان معانا في الراوندات. طب احنا هنكرر الكلام اللي قبل كده، هتلاقي الكلام متكرر مش كده؟ كله؟ طيب ده حاجه مش قولي متكرر عشان نصلح على الشريط. طيب ماشي. فالمهم لو انا هبدا بقى خطوه بخطوه هاخد هيستوري وافحص معايا اطلع كلينيكال ساين، وبعدين هطلب انفستيجيشن عشان اوصل للدايجنوز. مش هو ده الفكره؟ طيب انا لما لازم ابقى مايندد بالتشيست بين ده، انا هفكر في ايه؟ ولازم عندي نولج. العين ده هل هو كاردياك ولا نون كاردياك؟ والكاردياك اسكيميا ونون اسكيميا. والحاجات النون اسكيميا الاورتيك ديسكشن، البريكاردايتس، البالمونري كوز، الامبوليزم والنيموثوركس والنيمونيا، البلورايتس، في جاسترونسانال كوز للتشيست بين، الاسوجايتس، الريفلكس، البلياري، البيبتيك ألسر، البنكرياتايتس، chest wall causes and psychiatric causes. اوكي؟ واللي كانوا معايا في راوند كده عندهم القصه دي السلايد اهو فكرني لا مش راوند السكشن. سنه 99 وانا نايم دخل واحد شاب 43 سنه وبعدين جاي بسيدوش استبين، والبين اللي دخل يوم الخميس الصبح، انا كنت ما بقعدش خميس والجمعه وبمشي السبت الصبح، هو دخل بسيدوش استبين. وبعدين اول حاجه اي سي جي خدت هيستوري البين بريكورديال بين، ويعني هيستوري مش سبيسيفيك حاجه معينه، انما البوسيبيلتي والسكيميا وارده. عملت بعد الهيستوري فحصت كلينيكال اكزامينيشن، فايتال ساين، بالس، بلاد بريشر، كاردياك اكزامينيشن، جنرال اكزامينيشن، نو ابنورمال ساين. ف not proof in diagnosis and not exclude diagnosis، صح؟ فالخطوه اللي بعد كده الانفستيجيشن، الابروتش اللي بعد كده عملت اي سي جي. الاي سي جي بتاعه طلع نورمال. هو بيطلع عندنا في الاستقبال من الطوارئ باشعه صدر. الاكس راي نورمال. طيب سحبت له بقى الكاردياك انزايم واللابوراتوري انفستيجيشن ومنها الكاردياك انزايم. الكاردياك انزايم اخبارها ايه؟ طلعت نورمال. طيب كل حاجه نورمال، كل ما ادخل العيانه امر عليها دي العيان بتلاوى في السرير. وجع شديد جدا وعنيف جدا.
فبدات افكر ان اذر ايتيولوجي اوف شيست بين. نزلته عمل ابدومينال الترا ساوند عشان ممكن يكون بيلياري كولي. الالترا ساوند طلع نورمال. طيب الخطوه اللي بعد كده قلت اعمل له سي تي شيست تو اكسكلود اللايف ثريتنينج كوز اوف شيست بين. ايه اللايف ثريتنينج من الحاجات دي؟ البالمونري امبوليزم والاورتيك ديسكشن والنيموثوركس والاسكيميا والرابشر اوسوفيجاس، تمام؟ والهايبرتنسيف ايمرجنسي. فعملت له نزلته عمل سي تي شيست. السي تي شيست ده هو بنسميه تريبل انفستيجيشن، بتضرب 3 عصافير بحجر واحد. اللي هم العصفور الاولاني اللي هو البالمونري، بتصور البالمونري ارتري كويس لو في ماسف امبولس تلفان، ولو السي تي ده له سبايرال سي تي او مالتي سلايس هيجيب لغايه التيرشري او الايتس ديفيجن كمان بتاع البالمونري برانشز، يبقى يجيب لغايه سمول برانشز اوف بالمونري ارتري. وبعدين هيصور الاورطه، هيصور لو في ديسكشن في الاورطه هيبان. ولو مالتي سلايس كمان ممكن يرسم لك الكورونري زي الكورونري انجيو، هيصور لك الكورونري. يبقى انا استبعدت 3 ديزيز وان ايه؟ وان انفستيجيشن. بس اعرف امتى اطلب الانفستيجيشن. فضربت له السي تي لان عندي فيه سيفير بين، فالسي تي بتاعه طلع نورمال، تمام؟ يا رب سبحان الله بقى ممكن يكون ايه؟ العين بيتلوى وصدره بيوجعه، وبعدين كنت ادخل عليه الاقيه كان فيه شويه امكانيات كده، الاقيه راسه تحت ورجليه فوق. قال لي مستريح. فالمهم قلت يمكن يكون برفوريتد بيبتيك ألسر ولا حاجه، كان في عين قريب عنده بيبتيك ألسر وهو عامل تشيست اللي هو اللي عامل له اجونايزنج بين. فعرضته على بتوع جاسترونترولوجي، طلعته الدور السادس، كان في كل التخصصات موجوده، عمل منظار لو جاسترونترولوجي طلع نورمال. بديك كومبال بيرياتات سنه 16 كده. خدت له سيروم اميليز، بعته الجهاز الهضمي. وبعدين يوم الجمعه بدا يهدى شويه. يوم السبت الصبح احنا كل الستيشن طلع عليه نيجاتيف والعيان بدا يهدى. يوم السبت الصبح استاذ مصر كان عندي اخباره ايه؟ انت جاي وجع والداتا بتاعتك كذا كذا وكل الستيشن نيجاتيف. انت اخبارك ايه يا راجل؟ انا كويس. طب روح في الارض في الاوت بيشن، تمام؟ فالمهم بعدها بشهرين بالظبط كان قريب دكتور نسا. كان قريب دكتور نسا مدرس مساعد في النسا. فالمهم الدكتور بعدها بشهرين بالظبط نفس الطرقه اللي هي قدام العنايتين في الطوارئ. بقول له اخبارك انت؟ قال لي اصل جوز اختي فلان هنا في عنايه البطن. قال لي جابوا عنايه البطن قال لي يغسل كده. طب بيغسل كده ليه؟ قال لك اصل هو راح عمل قسطره تشخيصيه تبع التامين الصحي. والقسطره طلعت نورمال. ولما القسطره طلعت نورمال حصل كومبليكيشن في البنشر بتاع القسطره، هيماتوما. والهيماتوما دي عملت سودو البوليزم. السودو البوليزم ده حصل له رابشر، فحصل بري رينال اكيوت رينال فيلير نتيجه رينال شوك. يعني الرابشر الانوريزم ده بيعمل ايه؟ كولابس السيركوليشن وحصل اكيوت رينال شت داون، وخد نقل دم ولانسه الاسيل، وبيحصل اكيوت تيوبر نيكروزس والكدني بتهيل بعد كده. فقلت له امال ايه المشكله وصلت فيه؟ قال لي اصل هو اصلا العيان ده كان بياخد انتي سايكوتيك، واخد بالك؟ ده بانيك ديس اوردر او سايكاتريك بيشن. فهو ده اللي كان بيعمل له ايه؟ الشيست بين، تمام؟ فانا اقصد اقول لك ان التيك هوم مسج من القصه دي ان الهيستوري ان هو اصلا known to be psychiatric patient and receive antipsychotic therapy. الشيست بين is psychic pain. وده معموله diagnosis قلت لك الفيروس انجينا منها ليه؟ psychiatric الانكسايتي والهايبر فنتيليشن والبانيك ديس اوردر والسوماتايزيشن، كل يعني ممكن كاردياك نيوروزس الشيست بين، مالور بلابس الشيست بين، تمام؟ وعرضنا له الانفستيجيشن انفيسيف وعملت له كومبليكيشن. هل كان ممكن افويد الكورونري انجن؟ ممكن بحاجه نون انفيسيف لان عندها لو ريسك. فممكن عملت له اكسرسايز سي جي زي ما هنقول دلوقتي ان انا ممكن اتدرج في الانفستيجيشن وما اخش على حاجه انفيسيف لما يكون لها معطيات للانفيسيف، تمام؟ طيب ده بالنسبه لازم امايند في الحاجات اللايف سيفنج اللي ده ان انا ما اروحش عليهم في حاجه من الحاجات دي. مايكاردال انفاركشن، ديسكشن، امبوليزم. البريكاردايتس ايه مشكله الامرجنسي اللي فيها يعني؟ مشكله البريكاردايتس ان ممكن تبقى كومبليكيتد في افيوجن وتامبونات. وزي مره عيانه كنا بنعمل لها بسميكر وبعد فتره وكان جالها دي بي تي من الشيس، ومهم اخذت هبل وكانت ماشيه على ماريفان، وبعدين راحت اتصلوا بيا بعد 40 يوم كده بيقولوا عندها جاستريك بين وفوميتنج،
فقلت لها اطلعي بسرعه على المستشفى الاستقبال بتاعنا يعني. قالوا لي قال لي اتصل بيا قال لي فيري ستيبل. قلت لهم هاتوها لي في الحته اللي انا فيها كنت شغال ايه؟ فالعيانه لما جات لي يعني مش عارف تنام على ظهرها سبيرت ستريس وفوميتنج وجاستريك ديسكمفورت، فصار لي فيها البريكارد ريفيوجن وسوينج الهارت بيكتشر اوف تامبولين. القلب مخنوق خالص. وما زالوا الفوميتنج كمان كونديشن في الناس وصلت في كونديشن في الليفر بيعمل بريكارد ريفيوجن بيعمل سيستميك كونديشن وبالمونري كونديشن وسيفيرلي اوبسودنت والستريس والنايت خرجها من الاستقبال وقال انها فيري ستيبل. رجعتها طبعا تاني المستشفى واتعمل لها بريكارد سنتيزس وقعد لما الحمد لله وهي بيقول لحد الان يوم الراجل شيخ في قناه الناس تقريبا هي بيقول لحد الان. فالفكره انا عايز اقول لحضرتك ان ممكن البريكاردايتس ويبقى معاه فيوجن والفيوجن يبقى ايمرجنسي وممكن يبقى بريزنتد بديسنيا وممكن يبقى بريزنتد بتشيست بين لان بدا تشيست بين. تمام؟ التنشن نيموثوركس السوشيال كوربوريشن هيبقى فيزيك ايمرجنسي. لكن في اسباب اخرى للبين ولو رحت عيان بحاجه من الحاجات دي مش مشكله. يعني ريفلاكس سبازم لورزي انصور الحاجات دي لازم تكون عارفها ومايند بيها. احنا اول حاجه بناخد هيستوري كويس والحاجه اللي بنفحص العين كويس وبعد كده نعمل بي سي جي. ولو اخدت هيستوري وفحصت العين صح وعملت له رسم قلب هقدر اشخص 92-98% من حالات المايوكاردال انفاركشن والاي والانستيبل انجينا بالهيستوري والاكزامين. اظن مفيش حد فينا ما يقدرش يقوم بالمهمه دي. حضرتك اتعلمته في الكورس ده ازاي تقرا اي سي جي والمفروض انك انت وانت بكالوريوس خدت تعرف تاخد هيستوري وتفحص عين تطلع كلينيكال ساين تفحص بالس بلاد بريشر ونيك فين تسمع الهارت لو اي حاجه ابنورمال. لكن انا بس يعني هنسقل المهاره بتاع الهيستوري بشويه حاجات كده. يعني لما تيجي تاخد هيستوري احنا عارفين اي هيستوري بين ان هو ايه السايد وراديشن والكاركتر وات انجريز وات بيبقى 6 نقط كده. السايد وراديشن الكاركتر وات انجريز وات ريليف اسويت سيمبتومز 6 نقط. التايم اوف اونست الديوريشن الاسويت سيمبتومز از فيري امبورتنت. يعني وجع في الصدر ومعاه نهجان وعرق، وجع في الصدر وسنكوب، وجع في الصدر وهيستوري كاركتر ديزيز. من الحاجات المهمه جدا جدا في الهيستوري اللي عين شيست بين اللي هي ريسك فاكتور فور كوروناري ارتري ديزيز. تفرق جدا في بين سن حضراتكم مثلا نوت دايابيتيك نوت هايبرتنسيف ولا واحد مثلا مين 55 years old دايابيتيك وهايبرتنسيف وسموكر وديسليبيديميا وابوه مات فجاه في سن 35 ولا 40 سنه. تفرق جدا الهيستوري ده من واحده في سن حضراتكم مثلا هي دايابيتيك ولا هايبرتنسيف ولا سموكر ولا ديسليبيديميك ولا بوست فاميلي وده جايب وجع وده جايب وجع. يبقى السيريسنس يبقى الهول اللي انا ببقى اثرني فيه. يعني واحده من حضرتك جت وقالت لي وجع صدر يا دكتور هاخد منها هيستوري اروح كويس كل الحاجات دي وقرص كالميرام ولا حاجه بالليل قبل النوم. ده الوجع مستشفى يعني بقى لي اسبوع دكتور انا ما بروحش طول الليل مستلم وكونتينوس نيفر سكند نيفر اورز السكيميك بين نيفر سكند نيفر اورز. انما كومن جدا كاردياك نيوروزس وانكسايتي وحاجات زي كده. انما واحد تاني جاي وجع الدكتور جالي واحد تاني مثلا 55 سنه وسموكر وميل انا بتجيلي وجع فين في القلب بس بيجي مع المشي. شوف بقى بيجي مع المشي وفي القلب لا ده اعمل لك اسنان بيجي مع المشي عندي اسنان باتن وفي رول فاضي كان بيتعالج عليه من الفيروس يعني بياخد كيلاتول وحاجات زي كده وفيتامين بي وحاجات زي كده. وصورته بالانجي طلع مالتي فيزيت ديزيز وعمل كورونا باي باس ودي نقول حد يعني هو موظف في المديريه حاجه زي كده. فالفكره ان الهيستوري بيفرق كتير جدا في ان احنا ما ناخدش عيان وكل ما يبقى عندك اكسبيرينس وسكيلز في الهيستوري تقدر تشخص كويس قوي. طبعا علاقته بالنيتروجليسرين وعلاقته بالاكزرشن والبريزنج. عايزين نقول ان الوجع برضه من ضمن السكيلز. الوجع ده بدا ازاي؟ دايما الارتر لما يحصل فيه انفاركشن الكورونا اللي بتتقفل ايه؟ جراديوال. فتلاقي البيل بيلد يقول لك وجع من ساعه كده خفيف وبدا يزيد ومش قادر اتحمله دلوقتي. العين بتاع الاورتيك ديسكشن مثلا لما حصل كير في الانتما وحصل كولم اوف بلاد انتر ما بين الانتما والادفانتيشيا وعمل ديسكشن في الاورطه اصعب وجع عند بدايه الايه؟ التير سيفيرست فروم ذا ستارت. شوف الفرق بين الوجع ده والوجع ده.
الحاجه الثانيه ان الوجع جه للعيان، عيان مثلا عنده وجع في صدره واي سي جي تشينجز وسسبكت انه اسكيميا، بس الوجع ده جاله وهو بيجري يطلع السلم، واحد تاني جاله وقاعد مرتاح، يبقى الدون مور سيريس. الحاجه الثانيه زي ما قلنا كده ان البين اللي هو السكيميك بين نيفر سكند نيفر اوت. لو البين قاعد سكند وفي بين قاعد دايز يبقى النيفر هو يبقى كاردياك بين. هو لما دخل في انفاركشن لو قعد اكتر من 6 ساعات ونكروز وخلصت المصر خلصت وراجع يروح بقى. انما اسبوع متواصل الوجع مش صعب جدا. النيتشر اوف ذا بين الاورتيك ديسكشن كاركترستيك هو التيرنج بين. دايما الفيزرال بين له وايد سبريد اريا اوف راديشن. يعني لما تقول لي مثلا يا دكتور شك هنا يا دكتور تحت الصباع بالظبط كده. الشك لما بتتنقل تحت الصباع لوكالايزد بين. ده غالبا مش فيزرال بين ومش اورجانيك بين. يعني ممكن تكون كاردياك نيوروزس انكسايتي اند سو يعني ان هو ما يبقاش لو كاردياك فيزرال بين يبقى الوايد سبريد اريا اوف راديشن. يدي مساحه اكبر ياخد شيست كله او كده. تمام؟ ممكن انت بتاخد هيستوري معين عنده وجع في صدره واخد بالك وقاعد محتار سبب البين، مع انك انت لو دققت معاه ده كان عامل قسطره ومركب دعامه والوجع اللي عنده ده شبه الوجع اللي جاله قبل كده ما خلصت. يبقى سكيميك انتيك اذروايز اثر على نفسك، يعني الموضوع واضح. هو كان مركب دعامه وعامل قسطره وعامل كابج ووجع عنده وجع شبه الوجع اللي كان بيجيله قبل كده. انت اصلا لا سالته ولا تعرف هو سكيميك اصلا ولا تعرف انت جاي بوجع وحولته وروحت وطلبت انفستيجيشن ومش عارف ايه، مع انك ممكن تاثر القصه خالص. يبقى الهيستوري فيري امبورتنت. وممكن تفحص عين هو عامل كابج والسكار في صدره وبتاع وانت برضه ما خدتش بالك، كل ده وانت ما خدتش بالك. واخد بالك عارف بتاع العتبه ده اللي يقول لك انا كنت هناك فجيت سمعت سمع الشريط ده وهو مش واخد باله يعني. يبقى حد منكم عارف الموضوع. العين بتاع الكبسه الاستشاري الضغط عايز برضه من الحاجات المهمه قوي يقول لك ايه وجع في الدراع، وجع في الدراع وكتف، وجع في صدري وكتف، بس تقول لك لما برفع دراعي كده الوجع يزيد. طبعا مستحيل له علاقه بالقلب، خلصت يعني الوجع ده ملوش علاقه بالقلب خلاص انتهى. في نقطه بقى العكس ده ممكن عادي يبقى سكيميك تمام وانجينا لكن مش جاي وجع، اللي حاجه اسمها انجينا ايكويفالنت. والانجينا ايكويفالنت دي كومن في الالدري والدايابيتيك. ايكويفالنت ازاي؟ ان ممكن يجي الانجينا في صوره هبوط وعرق وضيق في النفس. يعني هو مشى شويه مشى 100 متر بدل ما يجيله وجع جاله ايه؟ فتيج سويتنج وديسني. لان في حاجه اسمها سكيميك كاسكيد. سكيميك كاسكيد ايه؟ ان الحته اللي بيحصل فيها الاسكيميا دي او الدم قليل يبدا يحصل امبيرمنت في الفانكشن الاول، وبعد الامبيرمنت في الفانكشن يحصل خروج ميتابولايت. الميتابولايت دي تدي تغيير في رسم القلب، وبعد كده الميتابولايت دي تعمل ستيميوليشن للنيرف اندنج. يبقى اخر حاجه ايه؟ البين. يبقى في امبيرمنت الفانكشن الاول واي سي جي تشينجز بعدها، وبعد كده اخر حاجه البين حسب السيفيريتي اسمه سكيميك كاسكيد. فممكن الامبيرمنت الفانكشن دي تنهاله وتهبطه قبل ما يدي الايه؟ تخرج ميتابولايت وتدي ستيميوليشن للنيرف اندنج وتدي البين. تمام؟ يبقى لازم ابقى مايندد ان مش كل اسكيميا تيجي بشيست بين، ممكن تيجي ايكويفالنت. لما ابحث العين ده الجنرال اكزامينيشن وات از ذا سيريسنس اوف ذا سيمبتومز. زي الراجل اللي بقول لك الشاب اللي قلت لحضرتك عليه ده كان عاطيني امبريشن ان عنده مصيبه كبيره جدا. انت لو شفته هتقول ان العين ده فيه باثولوجي فظيع، يعني في حاجه مميته. بس برضه مش معنى ان العين ده طلع ما عندوش حاجه وان هو سايكل كده، لا بتحترم هذا السيريسنس. يبقى لما تلاقي سيريسنس في العيان تحترم لغايه الناس بتاعت ازاي. يعني عين جاي فعلا وجاهز كده افرض انه سايكل ولا كده وراه لما تسمع. يعني تحترم السيريسنس ده. الحاجه الثانيه وانت بتبحث سيمبلي كده بتبحث البلس والبلد بريشر، ولما تحط ايدك على البلس تحس الايكواليتي. وبعدين افتكر نايبه قريبه منكم في السن كانت تكون اكبر منكم سنه وسنين كانت في مستشفى تبدا يا دكتور انا شخصت العيان عنده اورتيك ديسكشن يا دكتور. العيان ده الهيستوري بتاعه ايه؟ ده خلي بالكم ان هو البرزنتيشن بتاعه سبحان الله يعني جاي من بره الجيش. رجليه مش قادر يقف عليه. يعني عدم القدره على الحركه. لكن هو كان ضغطه عالي جدا، هو في دمياط كان ضغطه 250 على 140 وادوا له دواء للضغط فالضغط نزل
فبقى في دراع 180 على 120 والدراع الثاني 120 على 80. فالدكتوره لما لقت فرق في الضغط بين الدراعين شخصوا له اورتيك ديسكشن. تمام؟ فهي شخصها كان صح والعيان اورتيك ديسكشن. بس ده الفيرست كيس ان انا اشوف من ضمن البريتش اورتيك ديسكشن ان الديسكشن فلاب مزق الاورتيك وول وخد كل البرانشز اللي صلاي مين؟ السباينال كورد. فمن قله البحث كمان دخل في بارابليش. لكن هي الدكتوره شخصته بايه؟ بالان كواليتي اوف بالس والان كواليتي اوف بلاد بريشر. فاهم ازاي؟ ف من ضمن الجنرال اكزامينيشن البالبيتال تشيست كتير قوي الهيرب زوستر ده وجع في الصدر. والله في دكتور عمل قسطره العيان عنده هيرب زوستر. يعني انت خد بالك مع انه لو كشف العيان هيشوف الايه؟ الفيزيكلز بتاع الهيرب زوستر. وجع جامد في الصدر واخد بالك ومش لاقي له سبب وعايز يسكت اسكيميا فراح عمل له قسطره. مع ان هنقول دلوقتي ان في ستيبس للتشخيص منها الهيستوري اكزامينيشن اهو. افحص العين كويس. شوف يعني اكشف العين بالبيرنج وشوف هتلاقي فيه ايه الفيزيكال. كتير قوي يعني حضراتكم الهيرب زوستر ده هو ساعات البيشن موجود قبل ما الفيزيكال تظهر الواحد ده يفكشن. ما هو انت هتعمل له انت عندك بين السايت والراديشن والكاركتر وات انكريز وات ريليف اشيف سيمبتومز هتجده اكتيفيكال فين. الحاجه الثانيه انت الفين مش قادر توصل لتشخيص هتعمل له اي سي جي. هيطلع اي سي جي نورمال. لما الاي سي جي نورمال واخد بالك هتعمل له كاردياك ماركرز هتطلع نيجاتيف. يبقى العيان ده ايه؟ الفين اتيبيكال وكل الحاجات دي نيجاتيف. ممكن تعمل له اذر نون انفيسيف ده بنعتبره اللو ريسك بيشن. وهنقول دلوقتي اللو ريسك بيشن ده از لو ريسك لكن هنعمل له اذر انفيسيشن تو بروف الكلام ده. ممكن تعمل له رسم قلب بالمجهول خلصت نيجاتيف يبقى مش اسكيميك يبقى قلت قوي. يبقى لما بتروح كده ما انتش فاكر. طيب معلش انا مش متعود مع الميكروفونات ده. الحاجه الثانيه في اللوكال اكزامينيشن في بريكارد الرب ولا لا؟ في ساين اوف اورتيك فالف ديزيز. لو تذكروا احنا في الراوند اللي كان زميلكم قال لهم من اسباب الكاردياك كوزس اوف شيست بين يقول لي مايترال برولابس او في او في الامتحان كتير قوي امتحنوا معايا مش عارف حد منكم امتحن ده فقالوا له ايه الفالفر هارت ديزيز شيست بين يقول لي مايترال برولابس. وايه كمان حاجه مشهوره جدا الاورتيك فالف ديزيز. يعني انت الاورتيك ستينوز الاورتيك ريجيت يجي له شيست بين حتى لو مفيش فيه كورونا. صح نسبه حدوث الكورونا في العين دي نسبه عاليه والاسوشيشن عالي لكن ممكن الكورونا نورمال وعنده وجع في الصدر بتاع الاورتيك ستينوز والاورتيك ريجيت. وده بالسماعه هتسمع الميرور بتاع الاورتيك ريجيت هتسمع استاذات فاينل في الاورتيك ريجيت والاورتيك ستينوزس. اول حاجه في الاورتيك ستينوزس الكوروناري اللي بيزود الانترا بريكارديا الاندوسول بريشر بقى عالي. الاندوسول بريشر لما يبقى عالي بيأنتاجونايز الفيلنج بتاع الصاب اندوكارديال اريا. تيجي الكوروناري تملى السيركيوليشن من الصاب اندوكارديال دي بيبقى عليها بريشر عالي ما بتملاش كويس. الحاجه الثانيه بيبقى فيها كونسنتريك هايبرتروفي في الاورتيك ستينوزس. فالكونسنتريك هايبرتروفي ده بيحصل ريلاتيف اسكيميا اللي هي ضمان سبلاي مس ماتش. العضله عايزه دم كتير والعضله سك والبلاد اللي راكنها مش كفايه. الحاجه الثالثه ان الفيلنج بتاع الكوروناري بيحصل في الدايستول. تمام؟ والدايستول بريشر فبيقدر الفيلنج. العين بتاع الاورتيك ريجيت الدايستول بريشر بتاعه بقى الفيلنج بتاعه بقى يبقى هي ريلاتيف اسكيميا هايبرتروفي and increase intraperitoneal pressure. Determine if breath sound is asymmetric. ممكن الفين ده يكون شيست خوز نمونيا او بلورزي او شيست انفكشن او كده فهتلاقي الاسقاطات الفايندينج ايفيدنس هو شيست باثولوجي. بعد ما خدت هيستوري كويس وفحصت الاكزامينيشن روتين اي شيست بين هنعمل له ايه؟ اي سي جي. والاي سي جي دوت هتلاقي ممكن تلاقي ستيوري تشينجز. الاس جي هتلاقي ستيوري تشينجز يعني ده مثلا دي ويف كلاس كومبلكس وده الاس انت اظن اساتذه في الموضوع ده كده الدكتور محمود مش شرح لكم اس جي بقى باستفاضه يعني. هتلاقي دي فيها اس تي ديبريشن ده اكزامبل. طيب